هل تعلم صديقي العزيز أن اليمنيين شاركوا في الحرب العالمية الأولى مع بريطانيا ضد ألمانيا؟ أهلين وسهلين ومرحبتين و55 ألفين. أولا وقبل كل شيء صديقي العزيز صلي على الحبيب قلبك يطيب. انتهى الفيديو هذا صديقي العزيز راح أسوي كل اللي أقدر عليه بحيث إني ما أضيع وقتك واختصر لك الفيديو بشكل سريع جدا جدا جدي. زي ما تعرف صديقي العزيز أول شيء إن بريطانيا احتلت كثير من الدول وكثير من المناطق والمدن اللي أكيد بريطانيا مستفيدة منها من جميع النواحي، إما ماديا أو اقتصاديا أو سياسيا. لكن اليوم راح أتكلم لك عن احتلال بريطانيا لمدينة عدن اللي هي موقعها في اليمن، واللي هي تعتبر من بين أهم الموانئ حول العالم. والسبب في ذلك انه موقع عدن يعتبر موقع استراتيجي جدا، فاحتلال عدن وميناء عدن يعتبر انك استوليت على البحر الاحمر والخليج العربي. عموما ما راح اطول عليك في القصه. خلال فتره الاحتلال هذه كانت السفن البريطانيه تجول وتدور بين الدول فطبعا في اعمال شاقه كانت موجوده في السفن، فكانت توظف كثير من اليمنيين في سفنها. وطبعا زي ما انت عارف البحار يتنقل من مدن الى مدن ومن دول الى دول وهكذا. في نقطة أنا متأكد إنك تسألني فيها، شلون اليمنيين شاركوا في الحرب العالمية الأولى؟ بقول لك هدي صديقي العزيز وراح أقول لك كل شيء تفصيليا، لكن أبيك تهدي، أبيك ريلاكس حبيبي، لا تعصب شوي علي. طيب خلال الحرب العالمية الأولى كان كثير من البحارة البريطانيين الموظفين في السفن البحرية البريطانية تم تجنيدهم من الحكومة البريطانية. صار ما في أحد في السفن البحرية إلا الموظفين اليمنيين. السفن البحرية الآن بقيادة الموظفين اليمنيين، فصاروا يرسلون امدادات ومساعدات للجيش البريطاني حول العالم بأمر من الحكومة البريطانية. طبعا ألمانيا بما أنها العدو اللدود لبريطانيا كانت تستهدف هذه السفن وغرقت كم سفينة للأسف، وماتوا كثير من اليمنيين. فيقال لك عدد اليمنيين اللي ماتوا في هذه الحرب ما يقارب 3500 يمني مات خلال الحرب العالمية الأولى. Over 3,500 volunteer Yemeni sailors died during the First World War. The Cardiff community alone lost 1,000 men. فبالنسبة للهجرة اليمنيين هاجروا من عام 1870 إلين 1950. فمتخيل المدة الطويلة هذه كلها؟ بتقول لي شلون؟ بقول لك انه بريطانيا محتلة اليمن لما يقارب 130 سنة، فرقم كبير. محتلتها من عام 1839. يا رجل وش يبوي من زمان. فلما ترجع السفن الى بريطانيا، البعض من اليمنيين هذول اللي شغالين في السفن البحرية البريطانية استقروا في المدن البريطانية وعاشوا وتزوجوا وجابوا عيال وبنوا بيوت وصار عندهم تجارة وخلاص عاشوا هجرة. فالهجرة اليمنية البريطانية كانت من قرون، يعني من قرن وحاجة. عموما استقر اليمنيين في مدن كثيرة في بريطانيا، منها شيفيلد، منها ساوث شيلدز، منها ليفربول، عندك برمنغهام، عندك كارديف كمان. اليمنيين هاجروا من محافظة عدن عندما كان الاحتلال البريطاني متواجد في مدينة عدن، فتفرقون في عدة مدن في بريطانيا. وبالنسبة لمدينة كارديف كان حوالي هذا المسجد ميناء، فكانت السفن الكبيرة تأتي إلى هذا الميناء، فانتقل اليمنيين عبر هذا الميناء وانتشرون حول هذه المنطقة. بما أني أنا عايش في كارديف، الحي اليمني والمسجد اليمني هم أحد الأسباب الرئيسية اللي خلوني أصور هالفيديو. أحب أعرف كل شيء عن الزمن القديم. في مدينة كارديف، وهذا الشارع شارع بيوت ستريت. والدي أجا من اليمن في الثلاثينات وأخذ 4 بيوت في البقعة هذا. شوف هنا كايرو هوتيل معروف بالشرق الأوسط كله، حتى الله يرحمه جمال عبد الناصر كان يرسل له
بطاقة العيد كل سنة. والحكومة بعد ما كسروا البيوت عملوا هذا البوست تذكير للكايرو هوتيل. تعتبر الجالية اليمنية والجالية الصومالية هم أول جالية مسلمة في كارديف. بالنسبة للمسجد اليمني هناك مسجدين، يقول لك في مسجد اسمه مسجد النور، يقول لك أول مسجد بني في كارديف وبنوه اليمنيين. المسجد الثاني المسجد اليمني اللي هو موجود حاليا واللي هو بتصميم معماري جميل. هذا المسجد يعتبر ثاني مسجد في مدينة كارديف. المسجد الذي بنوه اليمنيين وهو أول مسجد يمني اسمه الآن حاليا مسجد نور الإسلام، أسس عام 1936. هذا يعتبر ثاني مسجد بناه اليمنيين وأسس عام 1984. خلونا ناخذ جولة على المسجد، جاهزين؟ لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، رحمك يا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، رحمك يا الله. لا إله لا معبود غير ربنا المقصود، لا إله لا معبود غير ربنا المقصود. صاحب الكرم والجود باسط اليدين الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا. في هذا المسجد يوجد قسم خاص للنساء وهو الغرفة الأخيرة من هذا المسجد. I was born here, grew up here. When I was about 8 or 9, then my dad started saying things like, we need to take the children to Yemen, they need to, explore the culture, their identities. Can you all say thank you to Galila for helping you? عزيزي الإطار صديقي العزيز، أتمنى إني أفدتك وأنا بصراحة استفدت كثير. وأخيرا وليس آخرا، لا تنسى شير لايك وسبسكرايب كومنت، ينزل لك كل جديد أبو قلبي. سلام.